تاني فيديو مهم جدا برضو، في مشكله كبيره جدا هحلها لك في الثانيه واحده وانت معايا، عشان خاطر العدسات دي هي وراها مشكله تاني كبيره جدا. طيب البي دلوقتي جايب لي الريسيفر اهو شغال 10 على 10 مفيش مشكله فيه، ومنور 100 100 ومنور معايا اهو، بس المقلب الريموت مفيش، صح كده اهو. طيب المشكله في دلوقتي، المشكله في الهانم دي، العدسه دي اللي بايظه ليه دلوقتي؟ اجرب واحده مكانها اهو وسلوكها شغال، بس تقريبا 5 بتاعها مش شغال. لو جيت كده شغاله العدسه معايا اهي زي الفل مفيش اي مشكله فيه، ولو قلبت هتقلب معايا اهو، شايفين على الجهاز تقلب معايا اهو. يبقى العيب فين دلوقتي؟ العيب في العدسه، ما تقولوش جديده، تقولوش جديده عشان انت فكيت من هنا برضه بتاخد 5 فوق 3 و2 وارض، طبعا الخمسه تقريبا مش طالع بتاعها يعني باظ، يعني هي دي اللي فيها المشكله كلها. ممكن تيجي تقلب وتقول لي ان الريسيفر ده فيه مشكله، لا الريسيفر ما فيهوش مشكله، بيبقى فيه، بس احنا المره دي اكتشفنا ان المشكله على قناه واحده واقفه العدسه، نغيرها دي تشتغل معاك زي الفل وصلي على النبي.